سلام سلام البنات، سلام خواتاتي، سلام يا اعز خواتات في الدنيا. نشكركم بزاف على الدعم نتاعكم. يعني اسبوع وصلت لهذا المتابعين كامل، راني داخله في 400. شكرا لكم، شكرا جزيلا. ودوك نقول لكم رانا رايحين نديروا واحد الشربه ووصفه تهبل، هديه خاصة اللي خدموا للعاملات. نديروا الشربه اكسبريس في 20 دقيقة تلقاوها واجدة وبنينة، جربوها وما تندموش. بسم الله. هنايا نحتاجو القزبر، اكيد الشربة تحتاج القزبر. القزبر هنايا، ونحتاجو الثاني زرودية. هذه زرودية نديروها غير باه تنحي الحموضية تاع الشربة. وهنايا تاني نحتاجو الكوسة، la courgette، وفلفلة تاني وحدة. اللي حاب يدير فلفل، اللي ما حبش ما يديرش. هنايا طوماطيس وحده ولا زوج. وهنايا البصل، كما تعرفوا الشوربة تحب البصل. نديرو بصله كبيرة، انا عندي بصل صغير هنايا. وهنايا نحتاجو كما تعرفوا تاني الشوربة تحب ليدام، نديرو هنايا السمن ونزيدو شوية تاع الزيت و les épices. الشوربة ما تحتاج اكثر من هذا، فلفل احمر والقرفة وفلفل أبيض أنا نستعمل يفضل، والملح. وهنايا نحتاجو vermicelle تاعنا. أنا ندير هذا هو القيس اللي ندير اللي نستعملو، ما نديرش أكثر. وهنايا نحمص تاني، نحتاجو تاني اللحم اللي عندكم. أنايا مداري نديرها بالدجاج، بصح اليوم درتها تاني بشوية تاع غلمي والطوماطيس، طماطم المركزة. وهنايا نرفدو كل شيء، نحطوه بهذه الطريقة هكذا، نقطعوه قطع صغيرة جدا باش تجينا سهلة باش نميكسيوها. نقطعوها كامل كيما هكا. ومن بعد هنايا نديرو هذيك الطوماطيس، نديرو les épices، نديرو كل شيء نديرو تما، ونزيدو لها تاني الطوماطيس هذيك تاني نزيدو نقطعوها هكذا. ومن بعد نرفدو الزيت، نحطو لها الزيت تاني، تسمى رانا درناها على ضربه واحدة. وهنايا نرفدو غير هذوك اغصان تاع القزبر، نديروهم كيما هكا كامل مع بعض، باش ما نضلوش قلي هذا وخلي هذا، نديروهم على ضربه واحدة. وهنايا دوك نروحو نرفدو هذاك السمن والزيت، نحطوه نقلوه، ونحطو اللحم تاعنا تاني نقلو فيه. اللحم كيما قلت لكم اللي عندكم، من عندكم دجاج ولا كاع ما ديروش عادي جدا. وهنايا السر تاع الشربه ولا سر اي ماكله انكم تقلوها جيدا. انا الماكلة تاعي نقليها، تقلوها حتى تشموا القزبر هذاك طلع كامل هكذا. اللي حابو من بعد يزيد لها تاني القزبر لداخل يزيد لها، بصح انا ما نزيد لهاش parce que كي تبقى قديمة من بعد الغدوه تبان، يولي مر هذاك القزبر فيها هكذا. نزيدو لها هذاك الحمص هذاك نزيدوه تاني، نعاودو نقلوها، نخلوها هكذاك 20 دقيقة على النار مهيله. ومن بعد نزيدو كي نسكوها بالماء ما نديروش بزاف الماء، نديرو غير شوية هكذا باه تجي بنينه، parce que كي نديرو لها بزاف الماء صاي يروح الذوق. ومن بعد نزيدو لهذاك الفلفل ونزيدو لهذاك ال vermicelle. ال vermicelle ما نديروش اكثر من 2 دقائق، ومن بعد نحوه نخلوه يطيب في البخار نتاعو. هنايا دوك نقول لكم هاي الشربه تاعنا وجات بنينه بزاف، ورافقتها بافخاذ الدجاج. ومن بعد نعطيكم الوصفة تاع افخاذ الدجاج تاني بنينه بزاف، ان شاء الله تاني نحطها لكم في فيديو ان شاء الله تشوفوها. والشربه تاعنا جات بنينه بزاف، وما تنساوش ديروا لها شوية تاع القارص. ودوك نقول لكم ان شاء الله تجربوها وتعجبكم، والسلام عليكم.